السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد على القناه. غنحضر معكم واحد الكيك ديال الشوكولا اللي كتجي لذيذه وغزاله البنات. نتمنى انكم تجربوها، اللي جد سهله. اللي غنحتاجو فيها 3 البيضات، غنحتاج فيها كاس السميده، غنحتاج فيها كاس الزيت، وتقريبا كاس كبير ديال الدقيق. والدقيق كندير عيني ميزانيه على حساب البيض، الا كان كبير ولا كان صغير. وغنحتاج هنايا 3 تاع الخمارات 8 غرام، وغنحتاج كاكاو المر 7 غرام، ولا اللي عنده الكاكاو المر يدير معلقه كبيره ديال العبار. ونبدا على الطريقه على بركه الله. بدينا نغسلو البيض ديالنا مزيان. ما نحتاجو لا خلاط كهربائي، بغيتو ديروه في مولينكس ماشي مشكل. انا غنخلط ليه بيدي ونزيد عليه السكر وغنضربو مزيان. السكر صافي، ونزيد ثاني هذا الزيت ديالنا. نسيت البنات، تقدروا ديروا كاس الماء اولا كاس الحليب اللي متوفر عندكم. انا غندير كاس الحليب. صافي، ندمج المكونات مزيان في الخلاط الكهربائي اولا بايدي ماشي مشكل. كيف ما تشوفوا نكب كاس الحليب هذا الخليط. صافي، نبقاو نحركو. دابا غنزيد هاد الكاكاو نغربلوه، تيكونوا فيه كويرات كيف ما تشوفوا. بقاو لي هنا باش ما اللي بغى يزيد الكاكاو يزيد. بعض المرات كندير فيها 2، بعض المرات وحده على حساب. صافي، نخلطو هادشي. كتجي الحقيقه لذيذه. نبدا نزيد بشويه بشويه. البنات اللي بغى يزيد فيها حتى نيسكافي يزيدوا فيها مع الماء. انا حتى غنسقي به، ما بغيتش نديرو، هو اللي كنسقي به البنات.
كيف ما شفتوا باقا جاريه. غنزيد فيها الدقيق مازال، غنزيد تقريبا نصف هذا الكاس هذا. غنزيدو نتوما معايا، نبدا نزيد بشويه بشويه ونحرك. كيفاش شفتوا باقا جاريه. نزيد تقريبا نديرو كاس ونص تاع الدقيق. على حسب الخليطه ديالكم، حيت راه كاين كيكون البيض كتير، نقدر انا نكون ندير البيض كبير، نتوما عندكم البيض صغير صافي. راه جد سهله، كتوجد تقريبا في 10 دقائق تكونوا وجدتوه ودرتوها طيب. ندير الخماره الاولى، الثانيه، نزيد الثالثه. صافي نحركو. هكا الخليط ديال الكيك ديالنا يكون وجد. دابا غنكبوه في الاناء. بعد ما نزيتو الاناء نزيتو ونرجع معكم. بعد ما زيت الطاوه ديالي مزيان كيف ما تشوفوا، نكب عليها الخليط ديالي. قد ما عليتو الاناء قد ما مزيان باش كتكبو، كتجي منفوخه من الوسط، كتجي رطبه. غتبقاو معايا وغتشوفوني كيفاش غنزوقها من الفوق. واحد الكريمه اللي تجي جد سهله حتى هي وكتجي زوينه البنات. بقاو معايا وغتشوفوا ان شاء الله كلشي. صافي البنات، دابا غندخلها طيب ونرجع معكم بعد ما طيب. دابا البنات غنوجد باش غنسقيها. غندير كاس الماء سخون تقريبا غير قد هكا، ونزيد عليه نسكافيه اولا اي قهوه عندكم سريعه الذوبان نزيدوها. من بعد ما نعمر الكاس، شفتوا الكميه تقريبا كاس تاع العنبه يكون عامر. اسكتي يا ياسمين، اسكت. كيف ما شفتوا معلقه عامره. صافي ونخليها تبرد حيت سخونه بزاف. نخليها تبرد باش ملي طيب ليا الكيكه ديالي غنسقيها بها وهي بارده، حيت الكيكه سخونه وهذه سخونه غتعجن. ودابا غندوزو للتزيين. غنحتاجو فيه تقريبا 2 دراهم ديال الشوكولاط هذه، وغنحتاجو تقريبا نانيت شوكولاط واحد تاع 2 دراهم. نقدر ندير واحد وغنشوف الا ما كفانيش غندير 2. انا مولفه ندير واحد هذا واقيلا هي صغير ديال درهم، غندير فيه 2. المهم نتوما معايا غنديرهم البنات في حمام مريم. يعني غندير الماء وغندير عليه شي زلافه
وغنخليه يتبخر هذاك الشيء ويذوب ليا، ونزعد نزيد عليه دانيت. كما تشوفوا بعد ما درت عليه دانيت والشكلاط احتاجيت غير واحد، يعني واحد تاع 2 دراهم كافي. هذا ما عرفت واش صغير، انا جاني هذا كبير، يعني جاني نفس الكميه تاع الاخر، حتى ماشي انا اللي شريته هذاك الشيء، علاش ما عرفتش، جاني نفس الكميه. كيف ما تشوفوا درتو في لو بان ماري حمام مريم. ودابا غنخرج الكيك من الفران وغنسقيها. ها هي الكيكه ديالي بعد ما خرجتها من الفران. يكون هذا داب، هاد القهوه والماء كيف ما تشوفوا. نسقيها مزيان. هادو علاش تنقبهم تنشوف واش طابت لي يعني من هنا ومن الوسط، باش نتاكد بانها راه طابت. كيف ما تشوفوا غنكبو كامل الجناب اللي باقي ما كبيتش فيهم الوسط. نخليها حتى تشرب ليا هدايا سخونه، تشرب ليا مزيان. عاد نزيد عليها هاد الكريمه اللي صوبنا ورجع معكم. المهم البنات بعد ما درت صحاب لي كنصور ولكن ما صورتش، المهم باقي كاع ما نهيتها. يلا بديت كنحيد هاد الشكلاط اللي هنا. دابا غنبدا ندهن فيها بشويه. كيف ما تشوفوا كيجي الشكلاط نوار حيت فيه دانيت والشكلاط ذوبنا مع بعضياتهم، كيجي اسود بزاف غامق. كيف ما تشوفوا كيجي زوين حقيقه، وكتجي هشيشه. صافي وغنسرحها على الكيك كامل وغنرجع معكم. وبهكا غنكون ساليت معكم الفيديو، وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا اللي كتجي رائعه وبنينه. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، واللي ما ديرش لي ابوني دير لي ابوني، دير تفعيل الجرس ليصله كل جديد. راه كتجي البنات المذاق رائع وهشيشه بزاف دغيا تذوب في الفم. يلا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.